فلفل تي في سلام وسناي أبستفلالي كورنعات عالم بمخوان مدبات فلفل تي في تكاتاتولو كبراتن كبرانن أبزلخمو سلام فقرن انداتمننا نلومي زبلنا مدبات حزنا متئنا لنا دقي مسناي مكتتال كمون كبراتن كبرانن تكاتاتلتي اتوم كساب حجي سابسكرايب بزي مهرام أبالات بيتسب فلفل تي في زيكونكم نتقيح بمتواق سابسكرايب بمهرام أبالات بيتسب فلفل تي في غتكونو دقي مبتحتنا يعدم مبارنا بتي تدالي زلو مدبات كبلوكم دقي مسناي مكتتال بروفيشنال تقدماي كلب موفستار ناتنا التسفاتين ابتر والوني شامناي ترتحيزو ايرتراوي تقدماي كلب موفستار ناتنا التسفاتين اب قدماي مدرخ بيلجم اتنغدو تروالوني شامناي ترتحيزو اتيلو نزي قدماي مدرخ استعوتلو استرالياوي تقدماي كلب اسرائيل بريمير تيك كوربين سترونجر نقدماي مدرخ تعويتلا الله درجه كلته بروز عقن تروالوني نحمشته مدرخاتي كغعاز سلازي صبوق عدل ابز مص اربعه مدرخات كابزي زبلص وصيت كمصالنا ناتنا التسفاتين صبوق عدل من يلو أورتا كولج حكمنا نسنن مبل 14 جزء بحفشاوي حكمنا ميديكال دكتوريت ام دي كم اون اسمرا كولج سنفلطت حكمنا مبل 17 جزء بباتشلر ساينس ديجرين دبلومان بتقلالا 391 تمهارو بعد 26 حمله 2025 امريقن اتي اب قطري اسمرا يونيفرسيتي استخايده سنه سرعه ممرقتا عدماتن تمرقتي تمهاروكم اون دينات حلفتي كولجات ابسترخبلو نقطعي مكلغال حمام كورونا فيروس اب قمت زاتوي سنه سرعتي نيرو كولجاتن تمهارو بزتفلالي عودي حفشاوي حكمنا فارماسي حكمنا سنه فلطت لابوراتوري حكمنا سني نرسين وزتين امريقن سئلن حبريتان منستر زينا زينا طعنا إيرتراو تمهاراي سيم تسفالدت إيرترانتي أم محلاو طعنا حدستي زتولدو هتصاناتن أديتاتن قل في ترازلو حدش كتابت هيبتايتس مفراي كم زجمرت أفليتو. Hey, my name is Smith Asfalat and I have a good news because Eritrea is introducing new hepatitis B vaccination that will be given to a child within 24 hours after his or her birth. Because until now, Eritrea were using a vaccination that was given to a child after 6 weeks, 10 weeks, and 14 weeks after his or her birth. And this cannot prevent the transmission of hepatitis B virus from mother to child. But with the introduction of this new vaccination, hepatitis B will be history in our country. And this will prevent the transmission of this virus from mother to child. And I would like to thank the government for making this real. And also I would like to thank Gavi Alliance for delivering this vaccination. Also, I would like to advise every Eritrean mother to take part in this vaccination and to give birth in hospitals. دكري مي اسكن ابزا ازياز مسطتني مدبون كبلكم من اسي مساغري دلدل ناب حدش موائل فتوتو صفات وكيل حقب عيني زبككي ما اسكالو كوينو تاي مسيلوكي ناتي بمخانكي ناتي عزيز حرفكي هاجري فتوتو زفات وكيل حقب عيني زبككي ما اسكالو كوينو تاي مسيلوكي ناتي بمخانكي ناتي عزيز حرفكي هاجري سلرها وهزبي سلام حق دخنتن دحرتن لوطي بغبراوي سرحن توفاينتن امبر كاب غبراونت ارحيكا بزربان متمزاز كوننتن ام مسرح انصت هاجر قدميتن دحريتن قدميت قدامنتات بمغمطال كم زي رغاغص كاب تاريخ تماهيرو بغبر دما ابغزا غزيو بتمكرو ادعديو تگنزيبو رحوك قربه غطرك ختم حرستاي كحوسنا بعداغا نبسو صره كتدحن كاب حدغا تمهاراي كصنبر ناب لعلواي ناي تمرتي تكالات شقالاي كوفرنا فابريكاتات ابرخاتات ابغوبوتات ابسنچروታት اب اخرانات نصحين هرورو مانفاسن هبوبولان تصاويرو غوبوتات زقدد محبراو اغلغلوت زوادد مساغر دلدل زتكل نبعلو مساغر دلدل ناب حدش موائل من اسيالو ابريمو يرمارم نخبرو زبقع زيما الله زيما هاجر زيما حزبي زيما حقي زيما تاريخ زيما من اسي አንተ ኮቆብ ሰሜን ማዓረይ ርኢ ጋዜት ዝከብ ምቹቲ ሃገረይ እንታይ ክንኮነልኪ ትደሊ ንዓና ኣሚንኪ ደቂስኪ እደሪ አንተ ኮቆብ ሰሜን ማዓረይ ርኢ ጋዜት ዝከብ ምቹቲ
تشوتي حقري انت تخونلكي تدالي نعنا آميكي تبكيسكي حدري قصيلون كبران تخاتلتي ازي اب فيديو نعزبهم زلنا مزوم حموشتا سبات زلو أبون ألكسندر إساق ممهر طعام إساق مس إرتراويان تقماتو اسكاندنافيان كبابيان أبو وقعوي مخفتي فيستيفال إرتراويان نبرت اسكاندنافيا ترخيبو نيرو ممهر طعام أبزح لف عامتون قليتنا يويكا حبيرنا يخمز نبرنا مقبتات بمدلاو إدكا زقورت مقبتات بمدلاو نتخافلتي ويكا نتساتفتي فيستيفال اسكاندنافيا كلتشحن عسران أربعتن أقول قلوت بمهاب أبدمكت فيستيفال لعول أبوركتو زقبري أبويو حجم بأركت إلى زقربالكم ولادو نممهر طعام إساق بلوز تتصواتاي بفلاي أب كلتشحن عسران أربعتن كلتشحن عسران حموشتن أبريمير ليج إنجليز سالساي زبالت أمزقاب الشوطو بمخوان وددر عموتو بأزي بلوز زخونة من كسقاس ويكا بقعات بمنصبراق ززازمه أتقعي كلب نيوكاسل يونايتد ألكسندر إساق أبزحج أوان علم بعلم أيو ززارب زلو كبران انتقاتلتي كي تقرمو إزحج زقربالكم نبلوت أتقعي إرتراوي شودناو ألكسندر إساق نمجزاء استسلعي متأن جنزبيو قديما سعوداويت كلب الأهلي نا ألكسندر إساق صومناوي كاب جبري نتأزخونه 600,000 باوند دوموز كفيلة تتصاوتو كيساتو قدامونتو جن حجون مس شامبيون كلتشحن 24 بريمير ليج إنجليز زخونت كلب ليفربول مخانيو حبيروا قتيلاون إذا سعوداويت كلب بزا يبقى عند طلبا أزي إذا قرم سعوداويت كلب الهلال نيساق زقربوتو لطلب نسومون 600,000 باوند نعمت 31 مليون باوند 14 مليون باوند نمفرمي مقشوش نحانتي شوتو 30 باوند مقشوش نحانتي قرب 18 3.6 مليون باوند شامبيون سعودي برو ليج تخوينو 3.8 مليون باوند نعوض شامبيون ليج اسيا انت رخيبوه كم مقشوش 1.75 مليون باوند بلوط امزغاب شتو خوينو انت زازيمو 120 باوند نولقاوي وصايتا توساخي كفليت منبري كفال غزا ولقاوي منقد أيرن بايلوتن كفالات 4 سرحتنياتات أمنبر غزؤو ملوء غزيهم زعيو سلازي كبران انتقاتلتي نزار استيهابو انت تبهالوسي زبق عمرخبكم دو انت خونا جن بروز تتصاتاي إرتراوي شودناو أتقعي كلب نيوكاسل يونايتد ألكسندر إساق حجوون حانتي أزلا قالو مسكلب ليفربول شامبيون كلتشحن 24 كلتشحن 25 متنبار كابزي قصيلون كبران انتقاتلتي فلفل تي في ناب حدا ازيو اقداسي حبريتا خبلكم اقداسي حبريتا نبرتي اديس ابابا كوميشن بوليس ودي بشاشا قدم ورحي زغونه زيغا كاب ጫፍ ንጫፍ ኢትዮጵያ بزي سغاتن فرحن كم زنقاسقس محبارو يذكر اب غزيو نايزي كوميشنر زربا كاب حقي زرحقه حاسوت بمبال بزحات تكالات اقاليعنو اين زي كوميشنر تمالون ابورحو اميديا بممصا اب اديس ابابا سغات كم زلو بمحبار ጥብቂ ቁጥጥርን ተፍትሽን ከም ዝግበር ሓቢሩ ዘሎ ብተወሳኺ እዚ ኮሚሽነር ነታ ሃገር ዝብፅብፅዋ ዘለው ናይ ማሕበራዊ ሚድያ ሰባት ብምዃኖም ከም ዝህደኑ ሓቢሩ ኣሎ ስለዚ ንነበርቲ አዲስ አበባ ዝኾኑ ተወለድቲ አምሓራ ተወለድቲ ትግራይ ኤርትራውያን ደቂ ኤረይ ናይ ሞባይል ወይ ናይ ላፕቶፕ ተፍትሽ ከም ዝገብሩ ዝበፅሓና ሓበሬታ የመልከት ስለዚ ኩላትኩም ደቂ ኤረይ ኣብ ሞባይላትኩም ዘሎ ሃገራዊ ስእልታት ናይ ሓይልታት ምክልኻልና ናይ ክቡራት ላዕለዎት ሓለፍትና ናይ ሕቡናት ድምፃውያን ስእልታት ብኣግኡ ካብ ሞባይልኩም ወይ ላፕቶፕኩም እለይዎ ስርዓት ወዲ በሻሻ عقلو أطبيبو بمهلاو كيلكمكم دكي إري كمون كبرانن نزا فيديو قراريتكم أبستفلالي محبراوي ميديا شركة بلوا دقي مبتحتنا يعدم Eritrean Press كابزي قصيلون كبرانن تقاتلتي فلفل تي في رأس عنكت حنت أيود بشاشة بمنقدي سعود عرب مس إرترا أزاربوني يبل ناتنا ملس دما مسوراري للزبيلن كم كنتي زمفكاسو فليتات هاسو مبال زي بليلو بلصقنا لو مقنون كابتوم قدامت فولتو زفوكس دراما دريسو الله مس إرتراويان الله زبونا نحنا نزوبا وهدت كنسرح زبل تاكتيكال سلبتا جمير الله بحري كنونن يناكبل زخرمه مع غرغري قلع حجي اب غدغاد اتيو نزمواصو وي منا وح عمري يطقمني يزبلو صنصواي كدرس زوعل زلو ጭፍራ ብልጽግና አቃልቦ ማህበረሰብ ዓለም ንመስሓብ ህዝባዊ ተነጽሎን ምፍዋስ ዛዕባን ምቅያር ባእሲ ኣብዘይ ብሉ ዓራቂን ምጽዋዕ ክንደይ ክንብሎ ንሕና ዝበልና ተጠቃምነት ባሕሪ ዳንበር ዋንነት ባሕሪ አይበልናን እታ ናይ ኩሉ ግዜ ዕባራ ሽጠራ ሒዙን ማህበረሰብ ዓለም ንምድነጋር ይስራሕሎ شعبي أبادارخا أبسقتا خوينو بسقتا نخلو يعزوبالو نخيد تراي سرعات قول عبشاشا اتا محانقو مشنقوقا كابزغف انا بزبا اسي تسابيبا مهلاواي زحبر زلو
ስለዚ እንታይ ግድኹም ኣብ ቀረባ እዋን ከም ስርዓት ደርጊ መራሒ ዝነበረ መንግስቱ ሃይለ ማርያም ካልኣይ ክፋል ንዚምባብዌ ምህዳም ኣበይ ክስኣን ኢሉ ንጸበጥ ራይ ካብዚ ቀፂለው ናብቲ ኣዝዩ ባህ ዝበለኒ ኣዝዩ ዓብ ዝኾነ ሓበሬታ ከመሓላልፈኩም ደጊሜ ክቡራትን ክቡራንን ሰናይ ምክትታል Amazon Store استفلالي عن payment plan كلونا خلو حركة ودما as usual credit card debit card كمون كلارنا in PayPal كون كلو تتكمت PayPal in كلارنا مستخونجن لا تزخنا payment plan علوه سلازي لا يزخبوا أجرجلات زي تتكمت تخدكونو بخبري يعدمكم مصوب ستور بقلل زبلة كي شجاجرة دخلنا قنيسو حسب لبنا أنداس مرة نخلو بمعرة أبستفلالي كرنعات علم زنبر ناب صدرو بيتسب مقربو فتوتي ممهارت متعبيتي ناب محزا ناب ساندا ناب أداني ناب أمو حتنة حوابا ياكوي كوتاس بمصوب ستور زين الأخ قلل بزبلة بغمي نزبل حتو قدم قرادم بتصفوتون سلوط أغلقلوتون نتقلقالي رفتا يعسلو أبويل إزق السن أبزغونا ساعات ملأختكم زقبل دليتاتكم كم مالئ نابزل لكم وأسبيزاكم زقبل أدها بسرحو زي مات ألوكم مصوب ستور سدرابيت زبسر برتعوي واقا حساب لبزا سمر سلازي مرجعكم يخون مصوب ستور ملأختكم تحنقيتو بقيحاتو صحي كي برقات كبرر سلازي تتكمتي ناي اونلاين عداقا بمخان كي دخمكم كي رهاتكم كابتنابتي كي تشغاغركم موصوب ستور نزدلوكم وابزدلوكم زاززكم واسبيزا حيزو نتقلقلتي رفتا فتيرو زاززكم ويكفافل مرجعكم يخون موصوب ستور يغنينا إن كونتاكت نقورنا قاعد ترسعوا باي ኤርትራ ግብረ ሽበራ ዘይረአየላ ሃገር ትካል ቁጠባን ሰላምን ዝተባሃለ ነፃን ዘይሻራው ትካል መጽናዕቲ ንዝሓለፈ 24 ዓመታት ካብ 1998 ክሳብ 2005 ኣብ መላእ ዓለም ዝረአ ግብረ ሽበራዊ መጥቃዕትታት እንዳተኸታተለ ኣብ ቁጠባን ሰላምን ሃገራት ዘስዕቦ ክሳረታት ክጽብጽብ ጸኒሑ ኣሎ ከም መቐጸልታ ናይዚ ድማ ኣብ 2017 ኣብ መላእ ዓለም ዝተረኣየ ግብረ ሽበራዊ መጥቃዕትታትን ሳዕቤናቱ ኣብ ቁጠባን ሰላምን ሃገራት ዝሓዘ ጸብጻብ ዘርጊሑ ኣሎ እዚ ጸብጻብ እዚ መሰረት ኤርትራ ሓንቲ ካብተን ግብረ ሽበራዊ መጥቃዕትታት ዘይረአየለን ሃገራት ሽሕኳን ሕና ኤርትራውያን ንፈልጦ እንተኾንና እዚ ትካል ቁጠባን ሰላምን ነፃን ዘይሸራውን ትካል መጽናዕቲ ኤርትራ ሓንቲ ካብተን ግብረ ሽበራዊ መጥቃዕትታት ዘይረአየለን ሃገራት ምዃና እዩ ኣብ መጽናዕቱ ጸብጺቡ ኣሎ ደቅሪመይ ቪድዮ ንመልከት እተን ኣብ ስእሊ በሃሳስ ሰማያዊ ሕብሪ ተመልኪትለን ዘለዋ 26 ሃገራት ኣብ 2017 ግብረ ሽበራዊ መጥቃዕቲ ዘይተረኣየለን ሃገራት እየን ኤርትራ ብግርጭታት ግብረ ሽበራዊ መጥቃዕትታት ዘይተህወፅ ሃገር ምዃና ንዝኾነ በዓል ጥዑይ ኣእምሮ ኤርትራዊ ክሕጉሶ ዝግባእ እዩ ምክንያቱ በመሰረት መጽናዕቲ እዘን ካልኦት ተመሳሰልቲ መጽናዕትታትን ጠንቂ ግብረ ሽበራ ዝኾነ ረቋሒታት ብዙሓት እዮም ገለ ካብኣቶም ሃይማኖታውን ብሄራውን ጥርኑፍነት ማሕበረ ቁጠባውን ፖለቲካውን ኣድልውነት ህመሻን ተነጽሎን ማሕበራዊ ስኒትን ውህደት ምጽዋርን ዘይምህላው ውሽጣዊ ዕጥቃዊ ግርጭታት ኣብ ገዳማዊ ግርጭታት ኢድካ ምእታው ክጥቀሱ ይከኣል ስለዚህ በአር ሓድሕዳዊ ምቅትታል ዘይብሉ ሕብረተሰብ ስልጡን ባህልን ስነ ምግባርን ዝውነን ማሕበራዊ ስኒትን ውህደትን ምጽዋር ዘለዎ ማሕበረ ቁጠባውን ፖለቲካውን ኣድልዎ ህመሻን ተነጽሎን ናይ ገለ ወገናት ዘይብሉ ብሄራዊ ሃይማኖታዊ ጥርኑፍነት ዘይምህላው ውሽጣዊ ግርጭታት ዘይብሉን ኣብ ገዳማዊ ግጭታት ኢዱ ዘይእቱን ፖለቲካዊ ስርዓት ከም ዘለዋ እዩ ዝነገር እዚ ማለት ድማ ግብረ ሽበራ ቀጥታዊ ውጽኢት ፖሊስታት መንግስቲ ምዃኑውን በተኻልእ ሸነኹ ይእንፈት ህዝባዊ ግንባር ኣብ ርእስቲ ስልጡን ባህልን ስነ ምግባርን ህዝቢ ኤርትራ ማሕበራዊ ስኒትን ውህደትን ምጽዋር ዘደንፍዐ ማሕበረ ቁጠባውን ፖለቲካውን ኣድልዎን ህመሻን ተነጽሎን ናይ ገለ ወገናት ዘይቀበል ማሕበራዊ ፍትሒ ዘንገስ ብሄራዊ ሃይማኖታውን ጥርኑፍነት ዘይጸውር ውሽጣዊ ግርጭታት ዘወግድን ኣብ ገዳማዊ ግጭታት ጣልቃ ዘይኣቱን ዝብል ፖለቲካዊ ስነ ሓሳብ ብምኽታል ህዝቢ ኤርትራ ካብ ግብረ ሽበራን ብግብረ ሽበራ ዝስዕብ ህውከትን ቁጠባዊ ክሳራታትን ሓራ ከም ዝኸውን ገይሩ ኣሎ እዚ ባህል እዚ ፖለቲካዊ ኣካይዳ ኩሉ ኤርትራዊ ክስዕቦን ክቃለሰሉን ዘለዎ ምዃኑ ከካትዕ የብሉን ምክንያቱ በመሰረት መጽናዕቲ እዚ ካብ 2002 ክሳብ 2017 ብግብረ ሽበራዊ መጥቃዕትታት ጥራይ ኣብ መላእ ዓለም ኣስታት 210,000 ሰባት ህይወቶም ሲኢኖም ኣለዎ ብተመሳሳሊ ካብ 2000 ዓመተ ምህረት ክሳብ 2017 ዓመተ ምህረት ኣብ ዝነበሩ 18 ዓመታት ዓለምና ብግብረ ሽበራዊ መጥቃዕትታት ጥራይ ናይ 790 ቢልዮን ዶላር ቁጠባዊ ክሳራ ከም ዝወረዳ እዚ መጽናዕቲ ይሕብር
ስለዚህ ህዝባዊ ግንባር ማሕበራዊ ቁጠባውን ፖለቲካውን አድልዎ ህመሻን ተነጽሎን ዘይራእየላ ማሕበራዊ ፍትሒ ዝሰፈና ስልጥንቲ ሃገር ምህናጽ ብሔራውን ሃይማኖታውን ጥርኖፍነት ዘይጸውር ማሕበራዊ ስኒትን ውህደትን ምጽዋር ዘደንፍዐ ውሽጣዊ ግጭታት ዘወግድን ኣብ ግዳማዊ ግጭታት ጣልቃ ዘይኣቱን ዝብል ጽኑዕ ፖለቲካዊ መትከልን ፖሊስን ክኽተልን ከሎ ህይወት ነፍሲ ወከፍ ኤርትራውን ምዕቃብ ኩሉ ኤርትራዊ ብዘይ ኣፈላላይ ብሔርን ሃይማኖትን ብዘይ ስክፍታ ሰላማዊ ህይወቱ ክመርሕ ንዝዓለመ ምዃኑ ክንዝንግዖ የብልናን ዘለዓለማዊ ዝኽርን ክብርን ሰማዕታትና ክብርን ህዝቢ ኤርትራ ምንጪ ናቕፋ ፕረስ عببين أوع صحي خوي زي مس عند ريلو سنة طبي حتى نقاط يوم تقلت يرحس ميلو عفاني مرت بس بعيدة بعمل تجلتي على الفنانو عايش تعود قبلنا يوم قصة سامة دركي تعيبتو محبر الناس بالحاد مرتو أنا حواج مني لقار سنتو كبرو راح ترر على سافرو أبي كتو أبي كتو أبي كتو أبي كتو عببين هو صحي خوي زي مس عند ريلو سنة طبي حتى نقال يوم تقلت يرحاسكم ميلو عفاني مرقتي لا يسمع الناس رامي تبتلتي علم زخنرو زفابلنا يوم حبرت دني قصة سامة دركي تعيبتو معابر الناس بالحار مرتو أنا حواج مني نقار سنتو كبرو راح ندر على عصاكو أبي قطر أبي قطر أبي قطر أبي قطر بني خاي أبعرز الأمل خاي بني خاي دوت كاتب عم البرزقة بني خاي
عودنا حباشي لا مسز بيه عودنا حباشي لا مسز بيه عودنا حباشي لا مسز بيه هلاندو هلاندو زبالة بحرة حكومته هلاندو زبالة بحرة حكومته هلاندو زبالة بحرة حكومته عودنا حباشي لا مسز بيه عودنا حباشي لا مسز بيه زبطة يمزع وراري أبارع ثورة هاي سمع يلا زبطة يمزع وراري أبارع ثورة حرام عود قلسنا مسود حباش زبنا زبطة يمزع وراري أبارع ثورة حرام عود قلسنا بدمنا مسود حباش زبنا اسكب عصب زبطة يمزع عود قلسنا مسود حباش زبنا سمز ولو سمز ولو شعبي يناولو الله خلو اسمعني سمز ولو شعبي بلا شعبي يناولا سمز ولو شعبي يناولا سمز ولو شعبي يناولا وين عدايد يوم تقاقي هاي أتا نسمنا يوم تقاقي يوم أركي عصبيد يوم تقاقي يوم أتا نعصب يوم تقاقي يوم وين البطح يوم تقاقي يوم تقاقمنيو سمز ولو شعبي ينابلو اسمعني سمز ولو شعبي ينابلو قامته عرف ناتي تمراخ مله وشا قدامه عيدو قامته عرف مريتي بعرامس مدرا ناتي تمراخ مله واني وشا قدامه انا بثتي ناتي مريتي ناتي
ناتي ناتي يا ناتي عصبي ناتي ناتي يا ناتي بطرحي ناتي ناتي يا ناتي إري يا ناتي أيدوكا موتو سكر بعرا مزمدرا كبرا خملي في الحوات وشا قداموت دونا بحتي ناتي يا ناتي ناتي يا ناتي ناتي يا ناتي إري يا ناتي إري يا ناتي عدي يا ناتي أيتوقع موتو عطها مريتي بعرا مزمدرا ناتي يا ناتي كبرا خملي قبيل حواتي وشا قداموت دونا بحتي ناتي يا ناتي إري يا ناتي ناتي يا ناتي عصبي ناتي ناتي يا ناتي ناتي يا ناتي عدي يا ناتي دقري ميك سابخال فيديو زملسكم تطعمو سسناي تطعمو نعصبات ودقت وهدقنيتنا هاغراو خبرات زل علماو زخرن سماعاتنا وترو عوتنا عفاش فلفل تي في